مساء الخير. انا مدام ريهام عبد الله، مريضه من مرضى دكتور سامي، اللي بفضل ربنا وبفضله يعني ربنا كتب لي الشفاء على ايده. انا كنت مريضه لمرض غلس جدا اسمه نسور شرجي، والاغلس ان هو كان حدوة حصان. الحقيقه رحت له، كنت بتعذب وكنت رافضه موضوع العمليه وخايفه منها جدا عشان السايد افكت بتاعها. لكن لما رحت وقعدت معاه اول قعده هو طمني جدا جدا، ومع ذلك برضو كنت يعني شويه متردده بحكم ان انا عارفه السايد افكت وقريت عنها وكنت شفت فيديوهات. بس من اول قعده وانا ارتحت بنسبه كبيره جدا. بعدين رحت له تاني واتكلمنا تاني وطمني، واخدت قرار باني هعمل العملية. والحقيقة هو كان متعاون معايا جدا وكان صبور عليا جدا، لدرجة اني يعني انا لما كنت بكلمه في اي حاجة قبل العملية كان بيرد وبيتجاوب وبيطمني وبيقول لي لا وان شاء الله خير، وكلها حاجات لطيفة جدا. بعد كده لما عملت العملية، والعملية عشان هو حدوة حصان بتتعمل على كذا مرحلة، واحنا بعد ما عملت العملية قال لي بصي انا حاولت اعملها على مرحلة وهنشوف وربنا يكتب لنا الشفاء، واحنا عملنا اللي علينا. وكان كفاية عليا الكلمتين دول، ادوني امل رهيب بجد بجد. وانا لسه المفروض ان انا اعمل بقى عشان نشوف اذا كان في مرحلة تانية ولا لا، بس ان شاء الله ما يبقاش في مرحلة تانية. بس في حاجة بقى الاهم من كل الكلام ده، متابعته معايا بعد العملية. يعني كان تقريبا يعني انا بعد العملية انا كان تقريبا بشوفه يوم بعد يوم، عمره ما قال لي لا كفاية وما تجيش، بالعكس كان بيطمن على الغيار بنفسه، كان هو اللي بيغير لي على الجرح بنفسه. ربنا يبارك له بجد. اي حد بيبقى عنده اي مشاكل في الشرج والحاجات دي، انا دايما بقول دكتور سامي، لانه راحة نفسية رهيبة، متابعة رهيبة، الاستاف بتاعه ناس كلهم ما شاء الله عليهم منتهى الذوق والرقي والاستقبال. لا بجد يعني ناس كلهم بيزيلوا اي عقبات. مدام اكرام الاسيستنت، لا بجد بجد الست دي بقى قصة تانية برضو ربنا يكرمها، يعني متعاونة، بترد، بتحل، بيبقى يوم اجازتها وترد عليا كانت وتقول لي اعملي وسوي وحصل يعني بجد الناس دي ربنا يكرمها، وشهادة قدام ربنا فعلا فعلا. الناس دي يعني بتعمل اللي عليها وزيادة، وبتعمله من قلبها، بتعمله بحب، فربنا يكرمهم يا رب.